هاي ليمونه بيضة، ليمونه بيضة. علماء وخبراء يقولون اللي يشوفها صفرة يعني هذا ممسوس، متلبس بجن. اللي يشوفها صفرة متلبس بجن. هسه راح نشوف هاي يا لون. انا اشوفها بيضة. عمود، الليمونه يا لون؟ بيضة. والله بيضة. شلون؟ بيضة. الليمونه يا لون؟ والله بيضة. متأكد؟ الليمونه يا لون؟ بيضة.